السلام عليكم. هذا الشاب هذا هو اللي كان كيترعد لرجليه. دابا ها ال permis، ها انت خديتيه وقدام الناس، قدام الناس غادي نعطيك، وإلا نجحتي في هذه ال rond-point ها هو قدامك، غنعطيك 3 السوايع cadeau مني اضافية من تطوان لطنجه وتسالوا في طنجه ورجعوا، ولكن تمشي في ال rond-point ما دير حتى غلط. ها البلاكه ديال ال rond-point وعرف القواعد ورد بالك من الطوموبيلات. يلا غادي نشوفوا نعطيوه واحد test، نشوفوا غادي يمشي لل rond-point. démarrer الطوموبيل ديالك، démarrer الطوموبيل وسير لل rond-point وطبق القواعد ديال ال rond-point ودور بحالتك واجي وقف مورا هاد الطوموبيل هادي. يلا سير بشوية عليك وطيح ال frein اليد. هي كيفاش ديتي permis تا؟ يلا سير غير بشوية عليك. نعطيوه نشوفوا. قال لك بغيت ندير test بوحدي ما بوحدي. نعطيوه نشوفوا الغلط اللي غادي يدير. حتى نتوما تابعوا معايا. قال لي كيما درت test داك النهار ديروا لي عاود قدام الناس. ها هو مزيان، داير ال signal ديالو مزيان. نشوفوه الغلط اللي غيدير، واش غيدير شي غلط ولا لا. ها هو داير مع ال rond-point مزيان لحد الان مزيان. ها هو معطل، كيتعطل شوية ولكن عادي عادي، الانسان مبتدئ عادي يكون هكاك. ها هو غادي مزيان، ها هو غادي مزيان، ولكن واحد الغلط دارو. واش انتبهتوا له نتوما ولا لا؟ واحد الغلط دارو، ما نعرف واش انتبهتوا له ولا لا. ها هو داير، برافو عليه، مزيان مزيان. وقف مورا ديك الطوموبيل، راها سير وقف مورا ديك الطوموبيل مزيان. ما نعرف دابا واش هكاك مزيان. نتوما الاخوان غتقولوا واش دار شي غلط هذا السيد ولا لا، واش نحيدي هذا ال permis اللي عطيتو دابا ولا لا. فتح حل فراسك واحد الحاجه، راه درتي غلط. هذا ال permis هذا راه خصني نحيدو لك، راه درتي واحد غلط. شنو هو هذا الغلط؟ غادي نخلي الناس هما اللي يقولوا هذا الغلط هذا، ما نعطيكش هذا ال permis هذا حتى يجاوبوا الناس. الا قالوا لي عطية نعطيك هذا ال permis، قالوا لي غادي نحيدو لك حتى تزيد السوايع نحيدو لك حتى تزيد السوايع. البنات والدراري، البنات والدراري انهم غير يعرفوا بان عبدو زريوح ما عندوش حساب شخصي، يعني فيسبوك ديالي انا ما عنديش، عندي صفحة وحده اللي فيها 1,300,000، هي هذه اللي كنهضر معاكم فيها. اي واحد تعرض للبنات تحرش او لا سب او لا شتم او لا زيد وزيد وزيد، لا من البنات ولا من الدراري، عرفوا بان هذاك راه غير compte وهمي داروه باش يخسروا الصورة ديالي. انا خرجت بهذا الفيديو هذا باش نقول لكم بان راه اي واحد تعرض لاي حاجة كما بغات تكون من هذا العبد المذنب ماشي حساب، عرفوا بان ماشي ديالي. هذا الحساب هذا اللي كتشوفوه هنايا راه ماشي ديالي نهائيا. هو ناض هذا ولا هادي هما داروا حساب بالاسم ديالي والصورة ديالي وكذا، وكيعرضوا لبعض المواطنين بعض السبان والشتم، والبنات كيتبسلوا عليهم وزيد وزيد وزيد. قلت راه نخرج بفيديو باش نكون حتى انا معفي من هذا الشيء هذا اللي كيديروا هاد الناس هادو، حشومه وعيب وعار. راه واخا تبغيو تخسروا الصورة ديالي، انا الصورة ديالي مع الناس راه باينة، والحمد لله. راه الا وصلت للقضاء راه القضاء راه عارف هذا الشيء هذا، عارف داك ال compte هذاك من فين مصنوع، وغادي يعرفوا ان شاء الله واش عندي داك الحساب واش ما عنديش، واش هذا واش هذا. اذا اتقوا الله، راه انا ما درت لكم والو. ديروا حساب اخر، ديروا صفحات بالاسم ديالي ماشي مشكل، هز الفيديوهات ديالي ماشي مشكل. راه دايرين الناس صفحات بالاسم ديالي وال profil ديالي وكذا، وكنقول ربي يعاونهم، ربي ييسر الامور. ولكن باش تنوضوا وديروا حساب شخصي فيسبوك وتبقى تبسلوا على الناس وتهضروا معاهم بالصفة ديالي انا، راه هذاك الشيء هذاك راه ما كيبغيه لا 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 ربي ولا العبد ديالو، راه ما كيقبلش هذا الشيء هذا الا من رحم الله. واتقوا الله، اتقوا الله. وانا علمتكم بالنسبة اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه عافاكم. ما عمري طلبتكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، عمري طلبتكم. بارطاجيو باش ان الناس يعرفوا بان هذا ال compte هذا راه ماشي ديالي، راه داروه باش يخسروا الصورة ديالي فقط. تبارك الله عليكم.